السلام عليكم متتبعين الكرام، مرحبا بكم عند حاج بوا. ديما الجديد كما كتلاحظوا، chambre à coucher ديال les enfants. مرحبا بكم. حاولنا يعني درنا ليه يعني هذا الموديل هذا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الموديل هذا. بطبيعة الحال مخدوم بال latex. بالنسبة سميتو راه ما فيهش ال rangement، علاش؟ انه استغلناه من التحت، درنا فيه les tiroirs جاو مزيانين. بالنسبة les tiroirs ديالهم ها هما، تحلوا les tiroirs ها هما الجوره ديالهم، دير تقاشر، دير اللي بغيتي، هما كما كتلاحظوا. وديال ال bébé حتى هي حاولنا درناها بهذا ال design هذا، حاولنا درنا هاد البرا بحال هكا باش ال matelas ملي تجي في la ligne ديال هادي باش ما يطيحش ال bébé الجنب. ونتمناو بالنسبة تعطيناهم la coiffeuse على حسب الاتساع، وعطيناهم la coiffeuse وحده كما كتلاحظوا معنا، la coiffeuse وحده هي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وما تنساوش الاشتراك والتعليق ديما باش يوصلكم الجديد. تحياتي لكم. بالنسبة للفيديو، اي فيديو ان شاء الله عملته راه غادي نحطو، راه ما تنحط حتى شي حاجة ديال شي واحد، انه تنحط غير les produits ديالي انا اللي هو ديال حاج بوا. اي فيديو كاين في القناة راه ديال حاج بوا. التصميم ديالنا كما كتلاحظوا، نتمنى الاعجاب ديالكم ومرحبا بالمتتبعين كاع كاملين. التعاليق كلهم راه تنقراهم وتنجاوب عليهم، وتحياتي لكم ونتمنى الاعجاب ديالكم باش نعاودو ندورها شرفيه عاوتاني باش تشوفوا ناموسيات ديال الدراري وديال البنات كما كتلاحظوهم. نتمنى يعني الى الاعجاب ديالكم هاد les chambres à coucher ديال les enfants. وكما كنقول لكم، مجوره درناهم بلا les poignées، جاو مزيانين. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتحياتي لكم وشكرا جزيلا.